pont الدراري غيبان لكم لهيه، راه شي حاجة بزاف، شي حاجة الخيال العلمي. انا غادي ندوز فيه دابا ونخلي كاميرا خدامه. ها يلا دخلنا دابا لبلجيكا من بعد ما ضربنا ال nord ديال فرنسا تقريبا كامل، فهمتوني، دزنا على ليل، المهم على ال nord الدراري. المهم دابا راه دخلنا الدراري لبلجيكا، 93 كالي، كالي الفوق 268. donc الدراري بقى لينا على ال nord، على الحدود تقريبا، حتى كالي حدا ليل، donc واحد 260 كما شفتوا. واش الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم الدراري في هاد la vidéo جديده. الدراري، la vidéo ديال اليوم غتكون vidéo spéciale. غادي نمشي الدراري ان شاء الله، غنشد الطريق من فرنسا لبلجيكا، ومن بلجيكا ان شاء الله غادي ندوز لهولندا. donc غنريح واحد اليومين بلجيكا وعلى يومين في هولندا، غندير فيها بروكسل، امستردام. مناش الدراري، وعندي واحد الحلم من الصغر هو ندير واحد tour du monde. غنبدا دابا ان شاء الله بهاد جوج دول هادو، بروكسل، امستردام، donc هولندا وال nord ديال فرنسا وبلجيكا. المهم خليكم معايا الدراري، غنتلاقاو ان شاء الله في الطريق. غادي نشوفوا الدراري شحال من كيلومتر غادي نديرو في هاد التسافيره. دابا نرجع دابا à zéro. اول الدراري تاع دابا à zéro، ما نعرفش شحال غندير. واش الخوت، شوفوا الدراري الجو كيفاش داير، الشميشه، الطبيعة من هنايا على اليسار وعلى اليمين صراحه. وهذه الدراري ماشي l'autoroute، هذه غير طريق وطنيه. صراحة مقاده مزيان، راكم كنتوما كتشوفوا على ود الموطور وهذا الشيء، ما كاين صراحة التريس بحال الشكل ديال المغرب. حنا الحمد لله راه الطرقان ديالنا بحال ما هادو deux voies، بجوجهم كيديو، جوج كيديو، جوج كيجيبو. السرعة مليميتيه هنايا في 110 غير على ود وقيلا كاينين des travaux داكشي. راه هنايا normalement كانت 110، donc هنايا à partir من هنايا وقيلا راه دخلنا l'autoroute، راه تما كتشوفوا 3 voies. Donc على ود je pense كاين شي travaux ولا شي حاجه. donc المهم نتوما كتشوفوا الدراري هاد les panneaux هادو، donc راه كاينه شي حاجه. غو بقات لينا على 70 كيلومتر ديال 93 كالي، كالي الفوق 268. donc الدراري بقى لينا على ال nord، على الحدود تقريبا، حتى كالي حدا ليل، donc واحد 260 كما شفتوا. donc هاد 260 غنضربها في واحد même pas ساعتين ان شاء الله. حيت درت واحد l'arrêt، ريحت، كليت واحد القهيوه، كليت واحد البيمو العيبات، عتقنا الروح وفطرنا déjà في الدار مزيان. وهذا مكان الدراري، تحية لكم والله يسهل على اي واحد. الدراري، شوفوا الدراري الطرقان كيفاش عندهم. شوف الطريق، ال trajet déjà، ال trajet déjà ضاربو هذا، ولكن ماشي بموتور كما كنت قلت لكم. انا كنت نهار جيت العام الاول جيت Le Havre، donc هادشي كامل الدراري ضاربو، غير هو ماشي بموتور. واش الاخوان الدراري، حنا رجعنا لكم الدراري من جديد. ما بغيتش نفيلمي بزاف باش ما يجيش الفيديو طويل اللي غادي فيه دابا لبلجيكا. انا قربت Le Havre، دابا غادي ندوز على واحد ال pont ديال نورموندي، واحد ال pont زوين كبير زوين صراحه. غادي نوقف، غادي ناخذ فيه تصاورات وداكشي. انستاليت الكاميرا كما قلت لكم قبيلة الدراري، عندي واحد 5 سوايع ديال الطريق، راكم عارفين ما نقدرش نفيلمي 5 سوايع كاملة على ود الباتريات وداكشي ديال الكاميرا وهذا. المهم pont الدراري غيبان لكم لهيه، راه شي حاجة بزاف، شي حاجة الخيال العلمي. انا غادي ندوز فيه دابا ونخلي الكاميرا خدامه. هذا الدراري كاين في Le Havre. Donc حنا راه كما قلت لكم غادي طالع vers ال nord، ويعني من تما الليل غندوز على ليل، ما ورا ليلة الدراري راكم عارفين غادي نكون صافي، ما بقاش لي بزاف باش نخرج على فرنسا، حيت عارفين الليل جات في الحدود ما بين فرنسا وبلجيكا. ومن تما الدراري غادي ندخل بروكسل، هذا غنكمل لكم la vidéo. المهم نخلي الدراري دابا بحال والو، غنبقى فينا ناخذ شي تصاورات مع هذا le pont. صراحة راه شي حاجة ما يمكنش، شي حاجة واعرة، وغناخذ des stories نحطهم في الانستغرام. هذا ما كان الاخوان، واللي بغى شي حاجة الدراري الله يسهل عليه، الواحد غير يكون نيته زوينة وقلبه زوين، ربي راه كيساهل، ربي راه كيعطي لاي واحد شي حاجة. انا هادشي راه كنت كنتمناه زعما وانا صغير، حنا دابا كنحققوا فيه. وهذا ما كان الخوت، هانتوما شفتوا Le Havre. المهم هذا رجع في الخارجة ديال Le Havre، 18 كيلومتر باش خارج عليها. شوفوا راه الخيال العلمي، شوفوا كيفاش صوبوا هاد الدراري. كيبان لكم عواج. المهم خلوكم الدراري وشوفوا، نتمنى غير الصوت يكون كيتسمع مزيان، راه ما غاديش مكسيري على ود البرد وداكشي، وباش يتسمع لكم الصوت مزيان. نحاول الدراري نوقف فيه، واخا ممنوع فيه الوقوف وداكشي، غادي نحاول نوقف فيه ناخذ des stories وداكشي وتصاورات، حتى هادشي الدراري اول مرة انا غادي ضارب هاد ال trajet بال moteur ديالي، فهمتوني. Le Havre كتبقى من هاد الجهة على اليسار، راه غتبان لكم من لهيه. وهاد ال pont الدراري راه قاطع زعما واحد البحر، واحد بحال الواد واللي ملاقي ما بين البحر وهاد الواد ديال Le Havre. نتوما كتشوفوا هاد الدراري الدنيا عرفتي راه قداش، راه ما يمكنش، خيال علمي ما شاء الله تبارك الله. نحاول الدراري نوقف هنايا ناخذ تصاورات وداكشي، ومن تما ندير départ. كيبان ليا الدراري راه شابع كاميرات 10 تمشي تجيب amende حتى للدار. المهم نشوف فين غادي نوقف وغادي نحاول نوقف وصافي. هانتوما كتشوفوا الكاميرا، كاميرا هنايا، كاميرا هنايا، كاميرا هنايا، كاميرا لتحت ديال Le Havre. الدراري بقات على اليسار، انا ما غاديش ندخل ليها، غادي نكمل direct. وهذا ما كان الاخوان، تبارك الله عليكم. ونكملوا الدراري، نتلاقاو في الدخلة ديال الدراري. خرجنا من ال pont ديال هذا pont Normandie، بان لي هذا ال pont حتى هو زوين. المهم كنحاول الدراري ن partage معكم شحال الدنيا كيفاش دايرة هنايا، الطرقان او لا خدمات ديال التليفون. قلت لكم كنحاول ن partager معكم الخوت حتى الطريق كيفاش دايرة الدنيا، فهمتوني. يعني داكشي اللي كنعيشو كنحاول ن partager معكم. راه انا عندي والديا، عندي خوتي، الناس صحابي اللي كيبغيو زعما يشوفوا هادشي، الحياة زعما ديال الموتور وهادي وهاد ال plan هاد المغامرة كنعيشها ن partager ها مع الدراري. وهذا المهم هذا الدراري هو الحي الصناعي ديال Le Havre. هنايا كاين دوك les portiques بحال الشكل ديال الجرف الصفار، راه كاين الغاز هنايا. المهم نتوما راه نتمنى هادشي يكون كيبان لكم ان شاء الله مزيان. هاد الطوموبيلات، هاد الكوبر، هاد ال pont كما قلت لكم رجعت نصورو حيت الصراحة عجبني. راكم شفتوا في الخرجه ديال ال pont الاخر والدخله ديال هذا، شفتوا كيفاش داير وملوي. المهم كما عارفين الدراري راه la Suisse ديال فرنسا راه هي ال Normandie، فهمتوني. هاد الجهة هذه اللي كاينه في الشمال قبل من ال nord. صافي هذا ما كان الخوت، وتحية لاي واحد الدراري غيتبع هذا ال vlog هذا. ان شاء الله نتمنى يكون هادشي ان شاء الله الصوت كيتسمع مزيان. شوفوا انا الصوت مع الصراحة راه كاين البرد، راكم عارفين الدراري الموتور والطريق وهذا والميكرو. الصراحة هذاك واحد بحال ال protection كتكون على ال micro direct مشات ليا، donc يقدر تسمع لكم البرد ولا شي حاجة، راه المهم خارج الارادة ديالنا هادشي. هذا ما كان الخوت، وتحية لكم. واش الاخوان، السلام عليكم الدراري من جديد. احنا رجعنا الدراري، يلا دخلنا دابا لبلجيكا من بعد ما ضربنا ال nord ديال فرنسا تقريبا كامل، فهمتوني. دزنا على ليل، المهم على ال nord الدراري. المهم دابا راه دخلنا الدراري لبلجيكا. نتوما كتشوفوا راه ما كاينش فرق بين الطريق ديالها وديال فرنسا، فهمتوني. نفس l'autoroute، غير هو الصراحة فرنسا شوية نقية على بلجيكا. نتوما كتشوفوا هنا الدنيا كيفاش دايرة. donc الدراري بقات ليا على l'adresse اللي غادي ليها. المهم فين غادي نمشيو، غادي نباتو اليوم وغدا ان شاء الله. باقا ليا الدراري 26 كيلومتر. المهم انا دابا الدراري دابا في l'autoroute. الصراحة ضربنا شحال ضربنا من كيلومتر total، ضربنا 630 كيلومتر total الدراري. مع رديت هذا ال compteur à zéro، compteur 2 à zéro، باش نعرف راسي شحال ندير aller و retour. شنو هادي مليوحه هنايا. وهذا ما كان الاخوان، نتمنى الدراري الفيديو يعجبكم. مازال غادي ندير فيديو واحد اخر الدراري اللي غنضرب فيه دوره في بروكسل. نتوما كتشوفوا شحال باقي ليا، بقات لي 24 كيلومتر الدراري. كما قلت لكم غادي نديروا فيديو واحد اخر في بروكسل اللي غادي نضرب فيه دوره داخل وسط المدينة. هذا الفيديو الدراري كان départ زعما اللي درت من فرنسا حتى جيت دخلت ليها. حنا راه دخلنا بخير على خير الحمد لله. الموتور الصراحة ما شفتش منه شي حاجة ديال العيب. درت ثلاثة les pleins، ثلاثة les pleins بحال تقولوا 26 اورو، 26 اورو، 26 اورو. عندك. بحال تقول عندك 42 و 26 هي 8 68 اورو، 78 اورو. صافي، هادشي اللي كان ليا الدراري، وراه مازال ليا ثلاثة الشرطات. donc راه غادي يوصلني لبلاصه وغادي يدورني في المدينه. donc المدينة غادي ندور فيها، واخا ندور فيها اليوم وغدا، راكم عارفين راه ما غنضربش فيها واحد 100 كيلومتر غير دوران. صافي، هذا ما كان الاخوان. حنا راه مع وقفنا شحال من مره، فهمتوني، باش تغدينا، درنا des pauses café. هذا المهم، حنا دابا راه داخلين الدراري دابا مع 7 ديال العشيه، مع العلم اننا درنا ال départ الصباح، فهمتوني. donc كان normalement غادي نضربوا ال trajet بحال 5 السوايع، حنا درنا واحد 7 بحال ما هكاك، حيت ريحنا. ملي كنريحو ناكلو، راه كنريحو ناكلو، كنريحو نستراحو. وهذا ما كان الاخوان، وتحية لكم. ولا كملتوا الفيديو حتى لهنايا، شكرا بزاف الدراري، اي واحد وصل حتى لهنايا. انتم كتشوفوا الدراري، قبل ما نكمل الفيديو، من عند الله، شوفوا الزحام اللي كاين، راه بحالها بحال باري، فهمتوني. هاد المدن الكبار، العواصم ديال l'Europe، راه كاملين بحال ما هكا. عندك بروكسل، امستردام، برشلونة حتى هي كتمشي لها، ولكن برشلونة ما كتمشي لها بالموتور. نتوما كتشوفوا l'avantage ديال الموتور الدراري، راه passe partout، فهمتوني. نتوما كتشوفوا انا ما كت impactاش من هاد الزحام. oui، راه ما كتمش غادي كيما موالف، فهمتوني، بهذيك بحال هنايا السرعة limitée في 120. انتما كتشوفها في Maps limitée في 120، ما كتمش غادي 120، ولكن par rapport طوموبيلات راه كتستافد بزاف. يلا الاخوان، ما نطولش لكم la vidéo باش ما يكونش طويل بزاف وما يكونش ممل. شكرا بزاف لك كنتو وصلتوا حتى هنايا، وتحية لاي واحد الدراري كي supporter هاد ال concept زعما اللي كندير وهذا. تحية لي من هذا المنبر وشكرا بزاف.